الصديقات والأصدقاء الأعزاء، السلام عليكم. معكم معتز من maroc-retro-game.fan. نتمنى على أن الفيديوهات اللي سبقوا يكونوا عجبوكم وسورتو يكونوا فادوكم. اليوم الفيديو الثالث ديالنا من سلسلة فابريكاسيون ديال كونسول دو جو à base de Raspberry. Alors هذا غيكون الفيديو الثالث والفيديو الاخير اللي غادي نشوفوا فيه لا بارتي كونفيغوراسيون ديال لو اس ريتروبي، وغادي نزيدو بيان سور دي روم في لا كونسول ديالنا، وغادي ندير لكم اون ديمونستراسيون ديال لا كونسول، صافي غنلعب واحد شويه اون لين. الوغ ها هي الكونسول واجده، ما بقى لينا دابا غير ندوزو لا بارتي كونفيغوراسيون. في الفيديو اللي فات كنا شفنا لانستالاسيون ديال لو اس ريتروبي. نتمنى على انكم استفدتوا من هذاك الفيديو. تنأكد على واحد النقطه مهمه، وهي اللي يحتاج فيكم شي حاجه ما فهمش شي حاجه بغا بلوس دانفورماسيون يكونتاكتيني. اخر نقطه قبل ما نبداو الخدمه، ما تنساوش، انا ركزت على هذه النقطه حتى هي، ما تنساوش تفاعلوا في الصفحه ديالنا في فيسبوك. ما تنساوش بالنسبه للناس اللي ديجا مابونين في الصفحه وباقي ما تابوناوش في لاشين يوتيوب، تابوناو في لاشين يوتيوب عفوا. بارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم، مع العائله، ونتلاقاو بعد قليل. اذا اول حاجه غادي نبداو بها هي البرانشمون ديال لا كونسول. غادي نبرونشيو الاتش دي ام اي في البلاصه ديالو. برونشيو لاليمونطاسيون. نبرونشيو لي مانيت. ونبرونشيو هذا الريسبتور ديال الكلافيي، ميني كلافيي، ولكن ماشي ولا بدا يكون ميني كلافيي سون فيل. تقدروا تستعملوا اي كلافيي، واخا داك الكلافيي الكبير ديال الديسكتوب، كلافيي يو اس بي، تقدروا تستعملوه. الكلافيي مهم علاش؟ حيت به باش اول حاجه كندخلوا المود باس ديال الواي فاي، وكاينين دي جو اللي كيحتاجوا الكلافيي، وحتى لا كونفيغوراسيون ديال لا كونسول كيخصها الكلافي. الوغ ها درنا البرونشمون. غادي نركبوا لا كارت اس دي ديالنا. ها هو لومبلاسمون ديالها كاين هنايا. ردوا البال حيت هاد لي كونتاكت خصهم يكونوا الفوق، يعني ملي كنشدوا لا كونسول بحال هكذا لي كونتاكت خصهم يكونوا الفوق، كيشوفوا الفوق. كنركبوها فوالا. هي ركبنا لا كارت اس دي ديالنا. صافي دابا لا كونسول جاهزه باش نشعلوها. كنشعلو الانتربتور ديال لاليمونطاسيون. هنا كيبان لينا واحد الضغفيت، كنطلعو الباور للفوق. صافي هي لا كونسول شعلات. الوغ الريتروبي هو هو ديماراج ديالو. غي روبوتي سي نورمال. هو الديماراج ديال الريتروبي.
الوغ كاينه واحد النقطه مهمه نهضر عليها قبل ما يديماري الريتروبي، وهي لي روم. لي روم ما غاديش نقدر ندير لكم لي ليان ديالهم في لا ديسكريبسيون على قبل لي دروا دوتور. مي تقدروا تدخلوا لجوجل، ديروا بتيت ريشيرش في جوجل، يعطيكم الالاف ديال لي سيت اللي فيهم لي روم، تقدروا تيليشارجيوهم وديال لي زيمولاتور كاملين. هو سي فري ماشي كاع لي روم كومباتيبل مع الريتروبي، كاينين اللي ما كيخدموش في الريتروبي، ولكن غتلقاو فهمتي واحد العدد كبير ديال لي روم اللي تقدروا تستعملوهم. الوغ هنايا هذه اول ديماراج ديال الريتروبي، كيعطيك هاد سميتو هاد لاباج هادي ديال الكونفيغوراسيون ديال لا مانيت. كنبركو على لو بوطون ا واحد شويه بحال هكذا حتى كتبان هاد لاباج الثانيه. هنا كنتبعوا لي كونسين دي باد اب داون ليفت رايت، تنبقاو غاديين كونفيغوريو في لي بوطون ديال لا مانيت. هما يقدروا دي بوطون باغ اكزومبل بحال هاد لا مانيت هادي اللي صغيره ما فيهاش كاع هاد لي بوطون اللي كاينين هنايا في زعما كيعطيوك اللي كيعطيك باش تكونفيغوريهم. الوغ باش تنقزوا شي ايتاب ولا تدوزوا شي ايتاب، تبركوا على تبقاو باركين عليها حتى كدوز ليطاب اللي تحت منها. هاد هوت كي مهم، حيت الهوت كي خلينا باغ اكزومبل نخرجوا من شي جو. المهم اليوتيليزاسيون ديالو مهمه بزاف. الا ما عندكمش شي بوطون باش ديروه في سميتو في لا مانيت، الو تقدروا ديروه في الكلافي. انا عندي لي بوطون كاينين في سميتو، الو غنديرو في لا مانيت. هنا غنديرو اوكي. الو ها هو اول ديماراج ديال الريتروبي. اول حاجه غنديرو غندخلوا لا كونفيغوراسيون. هي بيان سور حيت الريتروبي باقي خاوي ما فيه لا ما دايرين. اون فوا كنديرو دي روم كنزيدو دي روم اوتوماتيكمون كيتزاد المنيو ديالهم هنايا في هاد لا ليست هادي. الوغ كونفيغوراسيون ريتروبي، ندخلوا لا كونفيغوراسيون. اول حاجه غنديرو هي غنمشيو غنبدلو لا ريجيون ديال الويفي. الوغ حيت كل بلاد عندها لي نورم ديالها ديال الويفي، خص دير في لا ريجيون نعتلو موروكو باش يقدر يديتيكتي لينا الويفي ديالنا. كنمشيو للراسبي كونفيغ. الوغ هنايا غادي نستعملو الكلافي. غنمشيو ل localization change Wi-Fi country، غنقلبو على MA. ثاني حاجه غنديرو كما حنا باقيين هنايا في هاد لاباج ديال الكونفيغوراسيون ديال راسبيري، هي غنزيدو في لا ميموار ديال لو شيبسيت غرافيك. كنمشيو ل ادفانسد اوبشنز، ميموري سبليت. هنا نديرو باغ اكزومبل 320 ميغا زعما. كنفاليديو اوكي. هنا كنديرو صافي، كنمشيو كنديرو فينيش.
كيدوموندي لينا باش يروبوتي تنديرو يس. الوغ ها هو ليمولاتور. اوكي رجعنا لاباج ديال الكونفيغوراسيون. دابا غادي نمشيو باش ندخلو المود باس ديال الويفي. تنهبطو للمنيو الاخراني كاع واي فاي ولا ويفي. غادي نحتاجو عاوتاني الكلافيي. هنا كنمشيو غناخدو الكلافيي كنمشيو كونيكت تو واي فاي نيتورك كنديرو اوكي. كيعطينا لا ليست ديال لي ويفي ديسپونيبل. انا ما عنديش هنايا ما كيبانش الويفي ديالي هنا في لا ليست. المهم كتكليكي عاوتاني على اوكي كيعطيك باش تسيزي المود باس. كتدخل المود باس تدير اوكي صافي كيتكونيكتا في الويفي. يعني عمليه بسيطه. من بعد نخرجوا من هذا المنيو هذا. خصنا دابا ناخذوا لادريس اي بي ديال لا كونسول باش نقدروا نزيدوا لي روم. الوغ كنمشيو تناخذوا لا مانيت كنمشيو شاو اي بي. الوغ هنا نورمالمون كتكون لادريس اي بي مافيشي هنا. your IP is كتكون مافيشي هنا. المهم انا حيت ما مكونيكتيش ما غاديش تبان. كنوطيو هذيك لادريس اي بي بيان سور. ودابا غادي نمشيو باش نزيدو لي روم. هنا غنمشيو للمنيو ديماري كليك دروا اكزيكوتي ونكتبو لادريس اي بي اللي خدينا من لا كونسول. غادي ندير لكم سو كال فورما تكتبوا لادريس اي بي زعما كيفاش غتكتبوها. ابري اون فوا غنسيزيو لادريس اي بي غنخرجوا في هاد الريبرتوار بارطاجي ديال لا كونسول. غنمشيو لرومز للريبرتوار رومز. هنا كاينين كاع لي ريبرتوار ديال لي زيمولاتور ديجا انستالي في لا كونسول. هما كاع لي زيمولاتور اللي ou bien les émulateurs préinstallés في la console. حنا غنمشيو للاف بي باش نزيدو لي روم ولا لي رومز ديال الاف بي لاركاد. بيان ايفيدامون غتكونوا ديجا تيليشارجيتيو لي روم. غديروا ان سامبل كوبي كولي. كاينين دي روم اللي خاص ديزيبيوهم باش تحطوهم في الريبرتوار وكاين اللي تقدروا زعما ديرهم في لا كونسول واخا مزيبين. سي الكا هنايا ديال لي رومز اف بي نقدروا نحطوهم واخا مزيبين. باغ اكزومبل نينتندو 64 خاص ديزيبيهم. دريم كاست خاص ديزيبيهم. اتاري 7200 خاص ديزيبيهم. ولكن بالنسبه للاف بي المهم نيو جيو كتقدر ديرهم مزيبين واخا مزيبين. الوغ هنا غنتسناو بيان سور تكمل لا كوبي. الاف بي واخا هكذاك ما لي روم ديالو ما كاينينش ما كيكونوش كبار بزاف. اون فوا غتسالي لا كوبي غنمشيو نرجعو لا كونسول باش نديرو اون ديمونستراسيون.
الوغ هنا زدنا دي روم ديال الاف بي ا لاركاد. هو ماشي ولا بدا تفايو لا كونسول باش تزيدو لي روم ولا تغوديماغيو لا كونسول. تقدروا تزيدوا لي روم كيما شفنا سميتو كيما شفنا دابا، وكتديروا غير سميتو بوستار ديال ليمولاتور. كتمشيو هنا كتوركو على ستارت، كيعطيكم هذا المنيو هذا، كتهبطوا الكيت، تديروا ايرو ستارت ايموليشن. غير كتغلونسيو ليمولاتور صافي، كيبان لكم المنيو ديال لي روم. الوغ باغ اكزومبل هيا هنايا زدنا الاف بي ا، تزاد عندنا المنيو ديال الاف بي ا 255 جيمز. ما حدك انت كتزيد في سميتو في لي روم، في لي ريبرتوار ديال لي زيمولاتور، و المنيو كيتزاد عندك هنايا. بيان سور غير لي زيمولاتور اللي كاينين انستالين ديجا في الريتروبي، حيت كاين هذوك لي زيمولاتور، واحد العدد ديال لي زيمولاتور بري انستالي في الريتروبي، يعني غير كتجي كتزيد لي روم كتقدر تلعب بهم. عاد باش كاينين دوطخ ايمولاتور اللي خاص تانستالي تكونفيغوريهم، بحال دريم كاست خاصك تانستالي تكونفيغوري، بحال ديال البي اس بي خاصك تانستالي وتكونفيغوري. المهم كاين واحد العدد ديال لي زيمولاتور خاصك تانستاليهم تكونفيغوريهم باش تقدر تزيد لي جو ديالهم. هادوك غادي نشوفوهم في فيديوهات اخرين ان شاء الله عما قريب. دابا زدنا لي روم ديال اف بي ا. الوغ ها هو اون فوا كتدخل الاف بي ا، كتبرك على كتدخل الاف بي ا، كيعطيك لا ليست ديال لي جو اللي كاينين. تقدر تزيد واحد سميتو واحد التصويره ديال الجو والديسكريبسيون ديالو. داكشي غادي نشوفو حتى هو في فيديوهات عما قريب ان شاء الله، كيفاش دير لا فوتو ديال لو جو ولا ديسكريبسيون ديالو. الوغ هنا عندنا لا ليست، غادي نشوفو دي جو نلعبو فيهم. باش تيست شوفو هكا 1944. هذا راه الناس اللي عندهم علاقه راه يعرفوه، كنا كنلعبو فيه في لي سال دو جو، في القهاوي، في لي زاني 90 سورتو ديبي ديال لي زاني 2000. الوغ سيليكت باش كتزيد الكريدي ديالك، تزيد الكريدي ديالك بالعربيه كتميزي الفلوس. هنا ما محتاجش تميزي الفلوس ديال بصح، غير كدير سيليكت باش كتزيد في الكريدي ستارت باش تبدا لو جو. الوغ انا هنايا غادي نمشي للمنيو ديال الريترو ارش باش ناكتيفي سميتو انالوج. الوغ باش تدخل لهاد المنيو كدير هذاك سميتو سيليكت اكس. غنمشيو كنترولز. الوغ يوزر 1 انالوج، غنديرو هنا ليفت انالوج، بيان ايفيدامون غادي نمشيو سيف. هنايا نرجعو للجو ديال هو الحاجه المزيانه في هاد لا كونسول هي ما كاينش هذاك لونديكاب ديال
عندك درهم 2 دراهم 3 دراهم خاصك تحافظ عليها وكتقاتل مع ديك الدرهم باش كما كنا شحال هادي فاش كنا باقيين صغار. هنا كتبقى تلعب سون اوكان بروبليم، كيتبقى داك السول سيليكت باش تزيد الكريدي ديالك. المهم هادي قلتها غير باش من باب الدعابه. الوغ غادي نساليو هاد الجو هذا حيت نقدروا نبقاو النهار كامل حنا كنلعبو. غادي نمشيو نشوفو ان اوتر جو حتى هو من لي جو اللي كانوا مشهورين بزاف في التسعينات وفي اوائل ديال الالفينات. هو بوزل بوبل، بيان سور راه كلشي غادي يعرف، غني عن التعريف. Aïe. الوغ غنحيدو هذا حتى هو. ابخي غندير لكم واحد الفيديو ندير لكم فيه لا ديمونستراسيون ديال الديستريبيسيون ديالي. المهم غنديرو فيديو نيت نديرو ديمونستراسيون ديال بزاف ديال لي زيمولاتور، بزاف ديال لي جو باش تشوفوهم. نشوفو دابا عاوتاني ان اوتر جو ميتال سلاج. شوفو دو هذا حتى هو ما كاينش اللي ما غيعرفوش، كلشي غيعرف، غني عنكم عن كل تعريف عفوا. المهم ما ديوهاش في هاد اللي كتبان في الاول هذيك عادي. نميزو الفلوس بيان ايفيدامون، سيليكت ستارت. بيان ايفيدامون غادي ناخد ماركو. والسيد اللي الدعاوي ديالو باقي واقفين معنا لحد الان هو هذا. هذا معنا الحاج. المهم تساليو حتى هو. معرفتش لا هنا في عوض ما ندير البي درت لا. الو هنا غنخرجوا. هنا كاين واحد الحاجه مهمه حتى غادي نوريها لكم. المهم هاهي شفنا دابا درت لكم ديمونستراسيون صغيره ديال لي جو اركاد. واحد الحاجه مهمه، نقطه مهمه بزاف، سي كو منين تبغيو تطفيو لا كونسول ديالكم
ما ديروش لها هذيك التطفيه العشوائيه ديال تحيد، زعما تحيد غير البريز ولا تطفيها من هاد البوطون هادي تهبطها لتحت، لا خصك تطفيها من تمشي ستارت كيت شوت داون. هاي كاين ستارت لا بغيتو تغوديماغيو شوت داون. علاش؟ حيت الا درتو هذيك التطفيه العشوائيه الميني اس دي غتاكل العصا. ميني اس دي غتاكل العصا تقريبا. راه بحال الاورديناتور، حيت ديما باغ اكزومبل ان اورديناتور ملي كتقطع الضو ولا كتسوي تطفيه عشوائيه ولا تحيد ليه البريز ولا شي حاجه، عندك الديسك دور ولا الميموار كياكلوا العصا. هنا بيان ايفيدامون حيت الاركيتكتور مبدله، عندنا ديما ملي كتاكل العصا في هاد ملي كتطفي طفيه ماشي تلهي هي لا كارت اس دي. الوغ الله يخليكم ردوا البال هاد القضيه هادي، تبغي تطفي سميتو دير شوت داون. الوغ هي دير شوت داون يس صافي. هي تتسنى واحد 15-20 سكوند تطفى لا كونسول ديالنا. كنهبطوا هاد البوطون هذا كتحط تهبطو لتحت، وكنسدو الانترربتور ديال صافي. هي لا كونسول طفات. بهذا نكونوا قد انهينا الفيديو ديال اليوم، وهو اخر فيديو في السلسله، وغادي نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات اخرين في المستقبل القريب ان شاء الله. وشكرا. نتمنى على ان هذا الفيديو يكون عجبكم، وبالاخص تكونوا استفدتوا منه بزاف. ان شاء الله غادي نتلاقاو في فيديوهات اخرين، فيديوهات دائما في نفس الموضوع اللي هو الريترو جيمين، ولكن غنشوفوا حوايج اخرين دي زيمولاتور باغ اكزومبل في البيسي، في التليفون، المهم غنشوفوا مواضيع اخرى دائما في نفس الموضوع اللي هو الريترو جيمين. واحد النقطه حتى هي مهمه، سي كو هاد لي كونسول اللي شفنا كيفاش كيتصايبوا، هذه هي اللي صايبناها غتكون هي اول كونسول ان شاء الله اذا بغى الله غنحطوها في البوتيك ديال فيسبوك. البوتيك ديالنا في فيسبوك اللي غادي تحل عما قريب، يا اما الاسبوع المقبل ولا الاسبوع اللي من وراه، ولكن غتكون هذه هي اول كونسول غادي نحطوها للبيع في البوتيك ديالنا. هاد الكونسول اللي صايبناها مجموعه ديالها. كما العاده غادي نسالي بالسكريبت ديال ديما، ستادير تابوناو في لاشين يوتيوب، تفاعلوا في فيسبوك، اللي يحتاج فيكم شي حاجه يكونتاكتيني في الصفحه فيسبوك ولا باغ ميل، راه كاين الميل ديالي. ونتلاقاو ان شاء الله فيديوهات ولا فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.